ما جانا، غابت شمسنا الحلو ما جانا. وحياك حياك بابا حياك، ألف رحمة لبيك، هذول العذبوني هذول المرمروني، على جسر المسيب سيبوني، على جسر المسيب سيبوني. أولا لأني صوت عالي ضد الدكتاتورية وضد الفساد، ضد حكومة الالتفاف على الثورة، ضد النهضة وسياساتها. حياك حياك بابا حياك، ألف رحمة لبيك، قالوا العذبوني هذول المرمروني، على جسر المسيج سيبوني، على جسر المسيج سيبوني. وحياك حياك بابا حياك. ما نجم نقول كيما بالحق معناتها هذه خليفة الفرحات حشاد، كل شيء صار بالضبط كما صار لفرحات حشاد. فرحات حشاد جاب لنا الاستقلال، ان شاء الله الدم شكري بالعيد ما يمشيش هكاك خسارة، يجيب لنا تونس اللي نتمناوها، تونس اللي قامت الثورة على خاطرها. في عود يقولون لنا الأموال المنهوبة فين مشت، في عود نقف على حقيقة صفقات أخرى تقع، مثلا قصر سيدي الظريف يتعرض الآن للبيع في التركينة، أنه ثم زوج شريات، زوز باش يشريوا من قطر. هنو شكون؟ زوز عندي ملف. عندي ملف بوثائق. وثائق. عندك الوثائق. وثائق. رسمي هذا؟ رسمي. بالاسم واللقب. علاش ما تدخلناش؟ طول نقولوها في وقتها. حياك بابا حياك، ألف رحمة لبيك، قالوا لا تعذبوني قالوا لا تمرمروني، وعلى جسر المسيب سيبوني، وعلى جسر المسيب سيبوني. تعزينا لعائلة شكري بالعيد وعائلة عون الأمن لطفي زار، الله يرحمهم وربي يصبر أهلهم. الناس لقات روحها البطالة تتوسع، الفقر يتكاثر ويتراكم، بل بالمنجزات حركة النهضة في الحكم انه ولا ال courant يتقص والماء يتقص، هذه من منجزاتهم. ولا في رمضان في الصيف في 50 درجة حرارة يتقص الضوء على سيدي عمر بوحجلة وفي سيدي بوزيد وفي غيرها، وكي يحتجوا يقولوا كيفاش يهزوهم للحبس، يحاكموهم ويعذبوهم. وانا من الناس اللي متاثرة بافكاره ونحبه برشا، ومن الحاجات اللي مستني انه دمه هو تكسرت برشا حاجات، اما تولدت روح اخرى جديدة في تونس، في التوانسة الكل، وعاودنا شفنا لحمه جديدة ما ريناهاش، عندنا برشا كي حبوا يقسمونا. حياك بابا حياك، الف رحمه عبيك، هذول العذبوني هذول المرمروني، وعلى جسر مسيب سيبوني. الفاعل الأصلي حر طليق، اللي تم جريمة خرق واضح للقانون ويرقى الفضيحة وما وقعش في تاريخ تونس.